نشرة أخبار منتصف الليل من الوطنية الأولى، والبداية بالعناوين. رصد حالة لمتحور أوميكرون في تونس لشاب إفريقي قادم من إسطنبول، ووزير الصحة يؤكد مواصلة تجديد الإجراءات في المعابر الحدودية والتكثيف حملة التلقيح. احتضان تونس لأشغال المؤتمر 11 لأكبر شبكة لوكالات الأسفار بفرنسا في مسعى لاستعادة مكانتها كوجهة سياحية مميزة. واليوم انطلاق أيام قرطاج المسرحية بمشاركة 99 عرضا مسرحيا من 26 دولة عربية وإفريقية وعالمية. تحية طيبة لكم جميعا، أهلا بكم. تم تسجيل أول إصابة بمتحور أوميكرون من فيروس كورونا لشاب قادم من أحد بلدان إفريقيا جنوب الصحراء، حسب ما صرح به وزير الصحة علي مرابط للأخبار. يأتي ذلك في وقت أعلنت فيه وزارة الصحة تسجيل 4 حالات وفاة بفيروس كورونا بتاريخ 2 ديسمبر الحالي. رصد أولى الحالات لمتحور فيروس كورونا أوميكرون والتفطن إليها أثناء القيام بإجراءات التوقي في مطار تونس قرطاج لشاب إفريقي من الكونغو قادم عبر مطار إسطنبول. وزارة الصحة أعلنت ذلك بعد القيام بعملية التقطيع الجيني للفيروس في معهد باستور. كما العباد الكل دونك حبر ما خلت عملنا له تيست رابيد وطلع بوزيتيف، من بعد عودنا له بي سي ار، تم السيكونساج نتاعو معناتها في معهد باستور، ومنذ ساعتين تم معناتها التيقن من انه من متحور جديد اوميكرون. بالنسبه للمرافق نتاعو التيست نتاعو نيجاتيف بي سي ار، لكن نعاودوا له التيست بعد 48 ساعة، وكذلك مع المخالطين معاه اللي كانوا في الطيارة. الإجراءات خذيناها استباقيا، وعلى هذاك الإجراءات اللي خذيناها الحمد لله في محلها وتم التفطن إليه بالوقت. وحول الوضع الوبائي العام بالبلاد، فقد تم رصد بؤرة لفيروس كورونا مع تسجيل ارتفاع لافت لعدد الإصابات المؤكدة بالفيروس في معتمدية البير الأحمر من ولاية تطاوين. ورغم هذه المؤشرات، إلا أن مسؤولي الصحة بالجهة أكدوا استقرار الوضع الوبائي بالجهة. في الأسبوع الفارط 0 حالة. أمس فقط معنا إلى حد يوم 2 ديسمبر اكتشفنا معناها بؤرة في منطقة تتبع لمعتمدية البير الأحمر، 6 أشخاص، إصابة 6 أشخاص منهم شخص قادم من الخارج، وتعرف تو متخوفين من السلالة الجديدة أوميكرون. دونك احنا عندنا الإجراءات اللي تقوم بها وزارة الصحة، التقصي في البؤر هذه، ثم إجراءات خاصة نقوم بها. تو حاليا نقوم بالتقصي، ثم التقطيع الجيني بحول الله نهار اليوم الاثنين باش نعملوا التقصي بالبي سي ار ونطلبوا التقطيع الجيني مع الإحاطة بالمنطقة هذه حتى نتأكد من أن ما ثماش إصابات بالسلالة الجديدة. أما في ولاية مدنين، فقد ارتفع عدد الأقسام المغلقة بالمؤسسات التربوية نتيجة إصابة التلاميذ بفيروس كورونا إلى 7 أقسام إثر غلق قسمين جديدين بمعهد ميدون لمدة 10 أيام، نتيجة تسجيل 15 إصابة جديدة يوم أمس لدى تلاميذ في عدد من المؤسسات التربوية بهذه المعتمدية، وفق مدير الصحة الوقائية بالإدارة الجهوية للصحة بمدنين زيد العنز. ويبقى التوقي من فيروس كورونا ومن متحور أوميكرون الجديد ومن جميع المتحورات وما تمثله من مخاطر حسب وزير الصحة رهين مواصلة الإقبال على عملية التلقيح. التلقيح راه يحمي من كل الحالات الخطيرة ويحمي من وفيات، وأثبتت حتى جنوب أفريقيا أقرت بذلك. صحيح هو سعيرية على الانتشار إذا كان نخليوه مسيب هكاكا وما نحترموش الإجراءات الوقائية. في تونس راه بدينا في الجرعة الثالثة، أكثر من 500 ألف مواطن كعملوا الجرعة الثالثة، وهذاك اللي بقدرة الله باش يحمينا. وأكد وزير الصحة علي مرابط على مواصلة تشديد الإجراءات التي تم اتخاذها مؤخرا والمتمثلة في التقصي الآلي للفيروس في المعابر الجوية والبحرية والبرية، إضافة إلى التكثيف من عملية التلقيح لاحتواء هذا المتحور الجديد والزائر الثقيل أوميكرون. وبعد تسجيل أول حالة بالمتحور الجديد أوميكرون لفيروس كورونا بتونس، حضر معنا في نشرة الثامنة الدكتور الهاشمي الوزير مدير معهد باستور، وهذا أهم ما جاء في حديثه.
ان شاء الله نخلطوا معناها النتيجه توا منا اسبوع تكون امور مضبوطه اكثر ونجموا نفهموا اكثر مدى معناها سنسيبيليتي احنا نقولوا بالفرنسيه نتاع المتغير هذا للمناعه التي تطورت بعد التلقيح. هذا صحيح، لكن في مهما حالات معناها باش تقعد المناعه جاهزه نوعا ما، بما فيهم المناعه التي تعتمد على الخلايا. نجم المناعه نتاع المضادات تنقص شويه، لكن معناها ما نظنوش اللي باش لي شاب كومبليتمون. احنا نقولوا الموجه الخامسه اللي هي موجوده في اوروبا، احنا الحالات معناها مستقره وما فماش حالات كبيره، مالغري اللي ظهروا بعض بؤر صغيره بالمتغير دلتا، خاطر التقطيع الجيني نعملوا فيه باقي راهو معناها ذاك معناها دونك تعرفوا اللي جاء 100% توا دلتا، الا اليوم دونك شفنا المتغير هذا اوميكرون. دونك هذاك معناها بون ما صارش ارتفاع كبير على خاطر فما نسبة تلقيح لا بأس بها، فما ناس صارت في علاقة بالفيروس، احنا عرفنا موجة ما لهيش برشا دونك حاجات جديدة، فما جرعة ثالثة، هذا كله يرد كمان نسبة المناعة لا بأس بها، ما نتوقعوش اللي باش تكثر برشا حالات. الأوميكرون هذايا معناها فما ناس يقول لك يمكن هو اللي باش يمنعنا على خاطر هو ما يعطيش حالات مخطره وينجم هو كي ينتشر الناس بون، لكن هذا كله انا متفائل شوي، لكن يلزمنا نكملوا معناها نثبتوا دابور معناها مدى الشراسه ومدى الحالات اللي نجم يأديها المتغير هذايا. هذه اول حاجه. وثانيا يلزمنا زاده نثبتوا مدى نجاعه المناعه ضد المتغير هذا بالتدقيق اللي هي تصير بعد جمعه 10 ايام ماكسيموم، ونكملوا نقبلوا على التلقيح. على هامش افتتاح إشغال المؤتمر 11 لأكبر شبكة وكالات أسفار بفرنسا الذي احتضنته مدينة الحمامات، تم تأكيده على ضرورة حسن الاستعداد للموسم السياحي المقبل والدفع باتجاه استعادة السوق الفرنسية التي تمثل أول سوق سياحية في أوروبا بالنسبة للوجهة السياحية التونسية. أكد وزير السياحة محمد المعز بالحسين أن احتضان تونس لأشغال المؤتمر 11 لأكبر شبكة لوكالات الأسفار بفرنسا سلك التور وحضور مئات الفاعلين في مجال الأسفار والرحلات وشركات الطيران يعد مؤشرا إيجابيا يعزز مكانة تونس كوجهة سياحية في وقت تتجند فيه كل الطاقات لاسترجاع النشاط السياحي من خلال استعادة السوق الفرنسية خاصة. المؤتمر هذا التنظيم نتاعو الهدف نتاعو هو استعاده نتاع النشاط نتاعنا على السوق الفرنسيه. السوق مهمه واعده، السوق الفرنسيه هي الاولى بالنسبه للاسواق الاوروبيه. في سنه 2019 اكثر من 900 الف سائح فرنسي جاء تونس. قاعدين حاليا ننفذوا في المخطط العملي بتاع استرجاع النشاط السياحي تاعنا. قدمنا الحمله الترويجيه على السوق السياحيه الفرنسيه والاسواق الاوروبيه. السياحه الثقافيه مهمه جدا، التنويع نتاع المنتوج نتاعنا السياحي، الجانب المتعلق بالنفاذ الوجهه التونسيه، النقل، هذوما المحاور احنا قاعدين نشتغل عليهم حاليا باش ننهضوا بالقطاع نتاعنا ونعاودوا نسترجعوا المكانه اللي كنا فيها قبل جائحه كورونا. اعتقد اننا كمهنيين سنقوم بموسم سياحي متميز للوجهه السياحيه سنه 22 و2000. انا متاكد اذا نستثمر في النقل الجوي ونحن سنجلب السياح. اننا نحب تونس. ورغم ضبابية الوضع الوبائي فإن برامج التعاون في المجال السياحي بين فرنسا وتونس متواصلة وتعمل عديد الهياكل المختصة على مزيد دعمها. لدينا برامج تعاون في القطاع السياحي ونتطلع إلى مزيد تعزيزها عبر الوكالة الفرنسية للتنمية من أجل إعطاء دفع جديد ومساعدة تونس في تنفيذ استراتيجيتها لإعادة إنعاش القطاع السياحي والرفع من كفاءات العاملين به ودعم التكوين المهني السياحي في مجال الفندقة والمطاعم. ويذكر أن هذا المؤتمر مثل مناسبة هامة للمهنيين في القطاع السياحي للعمل على مبدأ تشاركي ووضع استراتيجيات جديدة ترتكز على التفاعل والتأقلم مع المتغيرات الصحية والاقتصادية في العالم.
مثلت مسألة التنسيق بين مجلس السلم والأمن للاتحاد الإفريقي ومجموعة الدول الإفريقية الأعضاء غير الدائمة بمجلس الأمن الدولي محور جلسة عمل عقدت الجمعة ضمن أشغال اليوم الثاني للمؤتمر الوزاري الثامن رفيع المستوى حول السلم والأمن في إفريقيا المنعقد بمدينة وهران الجزائرية. وأكد وزير الخارجية عثمان الجرندي خلال هذه الجلسة أن الدول الإفريقية الثلاث الأعضاء بمجلس الأمن الدولي تمكنت بمساهمة بعثة الملاحظة التابعة للاتحاد الإفريقي من جعل المجموعة شريكا فاعلا وناجعا صلب مجلس الأمن بفضل التنسيق الدائم فيما بينها حول مختلف القضايا الإفريقية المطروحة على أنظار المجلس. في الشأن الليبي أصدرت محكمة سبها قرارا يعيد سيف الإسلام القذافي إلى قائمة المرشحين للانتخابات المقررة في 24 من الشهر الحالي في ظل جهود أممية ودولية بدعم الليبيين في إجراء انتخابات حرة ونزيهة وشاملة. عودة سيف الإسلام القذافي إلى السباق الانتخابي الرئاسي في ليبيا بعد تأشير من محكمة استئناف سبها على ذلك حين قبلت طعنه بخصوص استبعاد من قائمة المترشحين من قبل المفوضية العليا للانتخابات في ليبيا، خبر أثار ردود فعل مختلفة بين التأكيد على نزاهة القضاء الليبي وقدرته على حماية الانتخابات العامة المقررة في 24 من ديسمبر الحالي وبين التشكيك في قدرته على الفصل في مثل هذه القضايا، خاصة وسيف الإسلام مطلوب لدى المحكمة الجنائية الدولية بتهمة ارتكاب جرائم ضد الإنسانية، وأصدرت عليه محكمة طرابلس حكما غيابيا بالإعدام سنة 15 و2000. وحسب أحد الباحثين السياسيين فالقضاء الليبي له تجربة في النظر في القضايا داخلية ودولية، وقد تم قبول طعن سيف الإسلام القذافي وانضم مجددا لقائمة المترشحين، والكل معني بقبول قواعد المنافسة وترك الأمر للشعب الليبي حتى يقرر مصيره بنفسه. وعلى هذه الأرضية قد يفسر صدور حكم قضائي منذ أقل من يوم يقضي بعودة رئيس الحكومة الوحدة الوطنية عبد الحميد دبيبة إلى السباق الانتخابي ذاته بعد الطعون المقدمة ضده، وبهذا يرتفع عدد المشاركين فيه إلى أكثر من 70. ورافقت عملية قبول المترشحين التي استمرت لأسبوعين وقفات احتجاجية، حيث خرج المئات من السكان في عدد من الميادين في غربي البلاد رفضا لما وصفوه بترشح المجرمين والمتورطين في الفساد وجرائم الحرب ضد المدنيين. هذا لم يثني المجلس الرئاسي الليبي عن تأكيد استمرار دعمه للجهود المبذولة لإجراء الانتخابات في موعدها. وذكر النائب بالمجلس موسى الكوني أنه تم التطرق خلال لقاء أمس مع رئيس مجلس النواب المكلف فوزي نويري ورئيس المفوضية العليا للانتخابات عماد السائح إلى الصعوبات التي تعيق عمل المفوضية والخطوات المتخذة لضمان إجراء الانتخابات بكل انسيابية بتهيئة أفضل السبل الفنية والأمنية لإنجاحها وفق المعايير الدولية المعمول بها في هذا الإطار. وجددت الأمم المتحدة في وقت سابق التزامها بدعم هذه المحطات الفارقة وباتخاذ الإجراءات اللازمة ضد كل من يعرقلها. وفي لبنان طلب رئيس الحكومة نجيب ميقاتي من وزير التربية والتعليم العالي عباس الحلبي تصريف الأعمال في وزارة الإعلام خلال المرحلة المقبلة. وكان ميقاتي صرح في وقت سابق أن استقالة وزير الإعلام جورج قرداحي كانت ضرورية بعد الأزمة التي نشأت مع السعودية ودول خليجية أخرى، مؤكدا تطلع بلاده إلى إعادة العلاقات الطبيعية مع السعودية ودول الخليج الأخرى. وكان وزير الإعلام اللبناني جورج قرداحي قد أعلن استقالته أمس، موضحا أنه قرر وضع المصلحة الوطنية فوق المصلحة الشخصية. ونختم بالفن الرابع. تنطلق اليوم السبت إلى غاية 12 من الشهر الحالي النسخة 22 لأيام قرطاج المسرحية بمشاركة 99 عرضا مسرحيا من 26 دولة. وقد أعدت هيئة تنظيم هذه الدورة مجموعة من الندوات واللقاءات المصاحبة للعروض المبرمجة بمختلف الفضاءات. كما اختارت الهيئة المديرة للأيام تكريم فرقة مدينة تونس للمسرح باعتبارها أم الفرق المسرحية بتونس. وفي سياق احتفالات عام الثقافة المصرية التونسية 2021-2022 تحل مصر بثقلها الفني ورصيدها المسرحي ضيفة شرف على هذه الدورة. إلى التذكير بالعناوين. رصد حالة لمتحور أوميكرون في تونس لشاب إفريقي قادم من اسطنبول، ووزير الصحة يؤكد مواصلة تجديد الإجراءات في المعابر الحدودية وتكثيف حملة التلقيح. احتضان تونس لأشغال المؤتمر 11 لأكبر شبكة لوكالات الأسفار بفرنسا في مسعى لاستعادة مكانتها كوجهة سياحية مميزة.
واليوم انطلاق أيام قرطاج المسرحية بمشاركة 99 عرضا مسرحيا من 26 دولة عربية وأفريقية وعالمية. وفي الختام نشير إلى أنه بإمكانكم متابعة هذه النشرة وغيرها من الأخبار على بوابة التلفزة التونسية تونيزيا TV.tn. ليلة طيبة للجميع، كونوا بخير، إلى اللقاء.